علاج الشخير الذي يزعجك ويزعج من حولك وأنت نائم. جرب هذه الطرق وستتخلص منه نهائيا. الشخير هو حالة مزعجة ويمكن أن يكون علامة على اعتلال الصحة، وقد يتسبب الشخير في إزعاج شريك حياتك، ويمكن أن يؤدي إلى التعب والإرهاق. ووفقا للإحصائيات فإن حوالي 1 من كل 3 رجال و1 من كل 4 نساء يشخرون كل ليلة، وقد ينتج الشخير عن عدة أسباب صحية، وتوجد بعض الحلول والعلاجات الطبيعية التي تعالج وتمنع الشخير بشكل نهائي. أهلا بكم في قناة ثقف نفسك. لا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. العلاجات الطبيعية للتخلص من الشخير. أولا، زيت الزيتون البكر الممتاز. إن شرب القليل من زيت الزيتون البكر الممتاز يؤدي إلى تنعيم المسالك الهوائية، كما يمنع عضلة الحلق من سد الحلق أثناء النوم. ثانيا، شاي الزنجبيل وعسل النحل. يحتوي الزنجبيل على خصائص مضادة للبكتيريا ومضادة للالتهابات التي تزيد من إفراز اللعاب، مما يوفر الراحة للحلق ويمنع الشخير. اشرب كوبا من شاي الزنجبيل وعسل النحل 2 في اليوم لتقليل الشخير. ثالثا، الأناناس والموز والبرتقال. إن أفضل الطرق للتخلص من الشخير هي تحسين نوعية النوم، وذلك عن طريق زيادة كمية الميلاتونين، وهو هرمون النوم التي يفرزها الجسم. تناول الأطعمة الغنية بالميلاتونين كالموز والأناناس والبرتقال لتساعدك على التوقف عن الشخير. رابعا، الثوم والبصل والفجل. قد يبدو لك أمرا غريبا، ولكن تناول الأطعمة التي لها رائحة قوية مثل الثوم والبصل والفجل يمنع جفاف الأنف ويقلل من الاحتقان وتورم اللوزتين، ويمنع انقطاع النفس أثناء النوم، مما يمنع الشخير. امضغ قطعة من الثوم أو البصل أو الفجل قبل الذهاب إلى النوم، أو قم بإضافتها إلى وجبة عشائك لتقليل الشخير أثناء النوم. خامسا، رفع الرأس أثناء النوم. إن رفع الرأس أثناء النوم باستخدام وسادة إضافية يفتح المسالك الهوائية ويقلل من الشخير، حيث أن رفع الرأس يساعد على فتح الشعاب الهوائية. سادسا، تغيير وضع النوم. قد يؤدي النوم على ظهرك إلى انسداد أو تضييق المسالك الهوائية. إذا كنت تشخر أثناء النوم على ظهرك فيجب تغيير وضع النوم، وينصح عادة بالنوم على الجانب. سابعا، الحد من استهلاك الأطعمة الالتهابية. تسبب منتجات الألبان والجلوتين الالتهاب في أنسجة الأنف والحنجرة، مما يسبب الشخير، فيجب تقليل استهلاكها. ويساعد شرب كوب من الشاي العادي قبل النوم وسيلة جيدة وفعالة لتقليل الشخير. ثامنا، حليب المكسرات أو حليب الصويا. تتسبب منتجات ألبان الأبقار في زيادة الشخير، لأنها تزيد من البلغم، وذلك لأن بعض البروتينات الموجودة في حليب الأبقار يمكن أن تسبب تفاعلات حساسية، مما يزيد من الاحتقان وغلق الممرات الأنفية وزيادة الشخير. استبدل حليب البقر بحليب الصويا أو حليب المكسرات. تاسعا، شرب كميات كافية من الماء. يسبب الجفاف تكوين المخاط، مما يزيد من الشخير. ينصح بشرب 8 إلى 10 أكواب من الماء يوميا لوقف الشخير. عاشرا، فقدان الوزن الزائد. يعاني الأشخاص البدناء من الشخير، وذلك لأنهم يحملون دهونا إضافية حول أعناقهم، مما يضيق من الشعب الهوائية ويسبب لهم الشخير. لذلك يجب على الأشخاص البدناء اتباع نظام غذائي لفقد الوزن، مع ممارسة بعض التمارين الرياضية. 11، الإقلاع عن التدخين. يتسبب التدخين في تهيج والتهاب المسالك الهوائية، مما يفاقم حالة الشخير. تجنب استهلاك الأدوية المهدئة والأقراص المنومة. الأدوية المهدئة أو المنومة تجعل الشخص ينام نوما عميقا، مما يرخي الحلق ويسبب الشخير.
إذا كنت تعاني من الشخير يمكنك تجربة أي من هذه العلاجات والحلول الطبيعية لتتمتع بنوم هادئ لك ولشريكك. ولكن إذا لم يتحسن الشخير لديك وأصبح أكثر سوءا، يجب عليك استشارة الطبيب، لأن الشخير قد يكون علامة على حالة صحية معينة يجب علاجها. إلى هنا متابعينا الكرام ينتهي فيديو اليوم. لا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. شكرا لكم جزيل الشكر.